السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الفرقان، والصلاة والسلام على النبي المبعوث إلى الإنس والجان وعلى من اتبعهم بإحسان. أما بعد، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، من يطع الرسول فقد أطاع الله. أيها الحفل الكريم، إن التمسك بالوحي الرباني والاتباع بالهدي النبوي هما أصل كل سعادة وأصل كل رقي وتقدم، وإن التساهل في طاعتهما والتلقي من غير مصادرهما سبب كل فتنة وبلاء. والله الله في كتاب ربنا وسنة نبينا وتراث سلفنا ومجد آبائنا الذين أرشدوا العالم البشري ودكوا عروش الجاهلية وأسعدوا البلدان وفتحوا أبواب المعارف والأذهان وأسسوا حضارة ربانية على تقوى من الله، فما نالوا شيئا وما أحرزوا نجاحا إلا بتمسكهم بكتاب الله وسنة رسول الله وإيمانهم القوي بالله وإخلاص العبادة لله وباجتنابهم عن الشرك والبدع والضلال والجاهلية وبتواصيهم بالحق والصبر وبقيامهم بواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. إن هذه الآيات الكريمة المذكورة آنفا والنصوص الأخرى من الكتاب والسنة لتجعل طاعة الله وطاعة رسوله أصلين عظيمين، وقرن طاعة الرسول بطاعة الله وحب الرسول بحب الله. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني وجعل طاعة أولي الأمر تبعا لطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها السادة، إن طاعة الله قاعدة أساسية وفريضة محكمة، فتجب علينا طاعته بألوهيته الشاملة وبربوبيته الكاملة وبأسمائه وصفاته العالية. يجب علينا أن نطبق شريعته تطبيقا كاملا. وطاعة الرسول عليه الصلاة والسلام قاعدة أساسية وميزان ثابت ومصدر أصيل، فطاعته طاعة الله، فعلى المؤمنين أن يطيعوا الله ورسوله ابتداء ويطيعوهما انتهاء ويطيعوهما فرادا ويطيعوهما جماعات ويطيعوهما في الفروع والأصول. عبادة وسياسة. أكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم. ما شاء الله، جزاك الله.